جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن. शुरू करिए ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر. ما شاء الله. ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله